قول ليه قراه، غادي يبان ليه أول ما كتعطي لشي واحد كتاب كتقول ليه قراه كيضرب على فحالك باش يشوف شحال في السمك، صافي تيتروجطا تيتلاح هذاك الكتاب. في حين علاش كتقول ليه؟ كيقول لك اودي بزاف ما نقدرش. كتقول ليه ودي راه في 10 ايام الا درتي واحد ال rythme في 10 ايام ممكن تطيحو على خاطرك، واخا تيدير ليه 15 يوم. انا ما قلتش لك طيحو في نهار، دير ليه 15 يوم. ايه 15 يوم شحال خصني نقسمو؟ 15 يوم الا فيه هو واحد 200 صفحة، 50 ثوانين تقريبا 18 20 صفحة في النهار، بزاف. غندخلوا للفيسبوك اش غنلقاو؟ غنلقاوك قريتي post ديال صاحبك كاتب فيه واحد جوج سطور، من وراه واحد اخر كاتب واحد 3 سطوره، من وراه واحد كاتب شي حاجة فيها 5 سطوره، وانت غادي. الا درتي ال cumul ديال هذوك السطوره اللي قريتي في الفيسبوك وانت غير جالس، اقسم لكم بالله وبدون مبالغه ça dépasse de loin هذاك 20 صفحة اللي انت كنتي خايف منها وما باغيش تقراها.